وهذا سفيان الثوري فيما رواه أبو نعيم في أخبار أصبهان قال: كنت عديلا لسفيان الثوري، عديل معه على الجمل في الحج، فأراه كثير الهم والغم. سفيان بن عبد الله بن سعيد بن مسروق الثوري أبو عبد الله رحمه الله، إمام من أئمة السنة، جبل حجة، رجل عجيب في السنة والثبات على دين الله تعالى، مع ذلك كان كثير الحزن والبكاء. فقال له صاحبه نجيب الأصبهاني أو مجيب الأصبهاني: يا أبا عبد الله، ما لي أراك كثير الهم والغم، ليش أنت حزين؟ الله غفور رحيم. فأخذ سفيان الثوري قشة من الأرض وقال: والله ما ذنوبي في عفو الرحمن إلا كهذا، والله ما ذنوبي في عفو الرحمن إلا كهذا، ولكني أخشى أن أسلم التوحيد، ولكني أخشى أن أسلم التوحيد. والله يا أخوان، الإنسان ما يخاف إلا أن يسلم توحيده ويزل عن دين الله عز وجل. لذلك ابن القيم رحمه الله تعالى يقول: والله ما أخشى الذنوب فإنها لعلى طريق العفو والغفران، لكنما أخشى انسلاخ القلب من تحكيم هذا الشرع والقرآن. والله يا أخوان، أخاف أن نبتلى بما ابتلوا به، وأن نلحد بعد أن استقمنا، وأن ننحرف بعد أن قومنا ربي عز وجل وهدانا للصلاة وأذاقنا لحلاوة الإيمان وأذاقنا حلاوة السنة، فنخشى أن ننصرف عن دين الله. لذلك الإنسان ينبغي أن يدعو الله دعاء الغريق: يا رب سلم سلم، يا رب ثبتني، يا رب ثبتني. الجأ إلى الله، اجأر بالدعاء بين يدي الله في مصلاك في سجودك، إن الله يثبتك على التوحيد والسنة. ما ندري عن هذه القلوب كم يبقى علينا من أعمار يا أخوان، والله العظيم ما الذي سيجري على قلوبنا، كما ستحمل القلب، كما يتحمل من صدمات ومن شبهات. نصبح بفتنة ونمسي بفتنة، وفي الجيب فتنة، وفي التلفاز فتنة، وفي السيارة فتنة، وفي الطريق فتنة. يا صبر قلوبنا الصبراء، يا صبر قلوبنا الصبراء يا أخوان، إلا بالله عز وجل. ما نعتصم ولا نثبت إلا بالله. لذلك ينبغي الإنسان أن يفزع إلى الله عز وجل ويناشد الله تعالى الثبات على التوحيد والسنة. قال: يا معشر القراء، يا طلاب العلم، استقيموا، اثبتوا على دين